السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواتنا واصحابنا عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. احنا بقى يا جماعة النهاردة قررنا نشارك معاكم بقى فلوج جامد قوي قوي قوي، وهيعجبكم قوي قوي قوي. ايوه بالظبط كده. طيب ليه فلوج جامد ولا هيعجبكم وايه اللي هيحصل وكل حاجة هتعرفوها بالتفصيل. لما تصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. تعملوا اعجاب الفيديو وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. بالظبط كده. طبعا بقى يا جماعة انا قررت افرح ام يوسف، وام يوسف قررت ايه؟ تفرحت بالظبط كده. طيب احنا كنا فين وعملنا ايه ورحنا فين وجينا منين وايه اللي هيحصل؟ طبعا يا جماعه احنا كنا في المنصوره امبارح، طبعا خرجنا بقى خروجه حلوه كده، بس ما عرفناش نصور لكم هناك عشان خصوصيات بقى المحلات وكده. يعني ما كانش انتوا فيه فاهمين تصوير بقى هناك. الدنيا ماشيه ازاي يعني. تمام. فاحنا قررنا نشتري حاجات بقى من هناك، يعني طقم ليا وجاكيت وطقم لام يوسف وكوتش وكلام من ده. فانتوا بقى دلوقتي هتعرفوا احنا جبنا ايه وعملنا ايه وهتشوفوا كل حاجه دلوقتي معانا طبعا. بس يا جماعه احنا طبعا يعني زعلانين جدا جدا اللي احنا ما عرفناش نصور حاجات في المنصوره هناك. والله كنا نفسنا قسما بالله نصور لكم هناك فعلا والله، لان يعني التصوير كان هناك يبقى حلو قوي وكنا نصور لكم حاجات جميله كتير، بس للاسف ما عرفناش. احنا عملنا فلوج من ساعه ما طلعنا من البيت من هنا تمام لحد ما وصلنا هناك، بس للاسف الفلوج ما كملش. ليه؟ عشان بقى الخصوصيات بتاعه المحلات وكده، في ناس بقى مش بتحب التصوير وفي ناس مش عايزه تظهر وكلام من ده. فاحنا قلنا يعني نجيب الحاجات كده ونجيبها البيت هنا، وطبعا نصور احنا جبنا ايه ونوريكم كل حاجه ونفرحكم معانا كده بالحاجات اللي احنا جبناها طبعا. فاحنا دلوقتي يا ام يوسف هنعمل ايه؟ احنا طبعا بقى يلا بينا يا جماعه نوريكم الحاجات اللي احنا جبناها. يلا بينا يا جماعه بقى، خليكم معانا كده وانتوا هتشوفوا كل حاجه دلوقتي وهتشوفوا احنا جبنا ايه وكل حاجه بالتفصيل. خليكم بقى معايا لحد ما اجيب الحاجه. ايوه بقى الطقم الجميل بتاعي تمام. انا جايب بقى يا جماعه حته ترنج. طب احنا ليه نبدا بيه؟ لا انا الكبير وكمان انا الطويل. احنا نبدا بالكبير وبالطويل. ماشي تمام تمام. ولا نبدا بكي؟ لا نبدا بك انت. انا الاول. لا انت. انا الاول. انا اوريكم بقى يا جماعه الحاجات الجميله القمر بقى اللي احنا جبناها. انتوا طبعا اخواتنا وحبايبنا، فاحنا بنحب نشارك معاكم كل حاجه زي ما انتم متعودين معانا طبعا. تمام. فدلوقتي ام يوسف بقى تجيب الحاجه اهيت، يلا بينا، وهتوريكم بقى الهدوم الجميله اللي احنا جبناها وقولوا لنا طبعا رايكم في الحاجات دي. بس بصراحه ايوه بصراحه كده. يلا بينا. نبدا بايه يا ابو يوسف؟ باي حاجه يا ام يوسف. طيب يلا جاهزين؟ جاهزين يلا. بسم الله. ايه رايكم؟ دي بقى يا ام يوسف. دي بقى استنى كده يا ابو يوسف اما اقفله. استنى بقى كده. الجاكيت البامب الجميل بتاعي. طبعا امال ايه. بصوا بقى يا جماعه، شوفوا الجاكيت ده ابو يوسف جابه. الجاكيت ده يا جماعه شارين امبارح، بس جميل قوي بيدفي قوي حلو قوي. يعني هو وكمان ايه ده فيه مفاجاه كمان. الجاكيت ده اللي هو على وشين، اللي هو بتلبس على الجهتين. بصوا يعني دي جهه هو بتلبس عليها والجهه الثانيه برضه، يعني ميزه حلوه قوي. هترجع تعلق تاني ولا ايه؟ لا الحمد لله. بسم الله. نوري لهم بقى ام يوسف كده. كمان الصوص ده بيتعلق مش عارف ليه. بتاع القماش اللي جوه بيبقى كبير، فايه بيقوم جاي تحت السوسته، بيقوم معلق بقى. ثانيه كده يا ام يوسف. ثانيه خلاص ماشي اهي. الله عليك يا ابو يوسف يا جميل. الجهه الثانيه اهو. ثانيه يا ابو يوسف. الجهه الثانيه هو لونه اسود، الناحيه الثانيه لونه اسود ساده. عاجبني قوي يا جماعه قسما بالله. انا جايبه عشان كده اصلا، يعني بحب الحاجه تلبس على الجهتين كده مش عارف ليه. دي الجهه الثانيه، جهه اسوده. بصراحه جميل قوي قوي، شكله تحفه وبيدفي وتقيله جميل. وطبعا هو في رسمه بقى ام يوسف من ورا من هنا. من على الرسمه ديت لونها ايه؟ ابيض وهو كله اسود. بسم الله ما شاء الله. وطبعا بقى يا جماعه على صدره برده من قدام اهو. من ايه؟ بسم الله ما شاء الله مميز. الجاكيت البومب ده مميز بصراحه. والكلبوش كمان من على الجهه السوداء اسود ومن على الجهه النبيتي لونه نبيتي، وسوسته بتشتغل. يعني ممكن الكلبوش يتفصل عن يعني ممكن الزونت اللي ورا دوت يتشال عن عن السويتر عن الجاكيت. ايوه. وطبعا بقى يا جماعه اللي جيبينها همت وريهم بقى ام يوسف كل حاجه بالتفصيل كده بالتفصيل. عشان ايه؟ الجيب من ورا من جوه من بره له جيبين، من الجهه الثانيه ومن الجهه الثانيه برضه، من الجهتين له جيبين. شوفوا يا جماعه جيب اهوت. دي من الوش اللي هو الاسود صح؟ والجيب الثاني اهوت من الوش اللي هو النبيتي في اسود فابيض. ليه بقى عرفت ازاي؟ لان من هنا كده حاسه بامب كده من هنا. تمام. يعني ملمسه من هنا غير ملمسه من جوه. تصدق برضه يا يوسف؟ ملمسه من يعني هو اصلا النبيتي ده الوش الاساسي. تمام. ملمسه يا جماعه من الجنب اللي هو النبيتي دوت غير الملمس من هنا.
ايوه فعشان كده ايه، طبعا ام يوسف كانت قالت لي على لونه امبارح، فلسه حافظ لونه يعني. ايوه يعني من جوه كده من هنا الملمس ده دوت لونه اسود، والملمس ده لونه اللي هو البامبو ده لونه نبيتي. تمام. فبسم الله ما شاء الله يا جماعه، جاكيت لا يعلى عليه بصراحه، وبيدفي وجميل قوي. تحفه. حاجه ولا في الخيال بقى بصراحه. دي مبروك الجاكيت. عليك يا يوسف، تعيش الله يبارك في عمرك يا ام يوسف. جايب لي الهديه الثانيه. يلا بقى يا ام يوسف، وري لهم بقى افخم حاجه بقى انا جبتها بقى. العظمه بقى. افخم حاجه بقى. جاهزين؟ جاهزين يا باشا. جاهزين. يلا. بسم الله. ايه رايكم؟ الله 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 الله. ايه رايكم بقى في الطقم ده يا جماعه؟ يا سلام يا سلام يا سلام. شوفوا بقى ابو يوسف فرحان بالطقم ده. والله العظيم فرحان بيه جدا جدا. شوفوا هو طبعا الرباط بتاعه لونه اسود. يا جماعه يا جماعه، استنى ام يوسف، ده اختيار ام يوسف وشاد اختي. تمام، هم بيختاروا لي طبعا يعني. وطبعا يا جماعه على فكره شوفوا قمشته من جوه اللي هي ايه، قطنه اهي. تمام. لا بس حلو قوي ام يوسف على فكره. تحفه وبيدفى ويبقى جميل ثانيه قوي. كده. انت مش باين كده يا ابو يوسف. بسم الله ما شاء الله، بسم الله. اهم حاجه بس الحاجه تبقى باينه بس وخلاص. بصوا يا جماعه. شوفوا يا جماعه، شوفوا ده الوش بتاعه اهوت. تمام. تحفه. وده الظهر اهو. تحفه. جميل قوي. او انت قلت لها ام يوسف لونه ايه؟ ده لونه زيتي وعليه نجوم كده بس نفس اللون برضه. بسم الله ما شاء الله. يا جماعه رايكم يهمنا. طبعا شكله جميل. رايكم في الحاجات ديت يهمنا. الله. ايه ده ليه كلبوش كمان. بسم الله ما شاء الله. امال ايه. طبعا يا جماعه ده البنطلون بتاعه، هو جاي طقم على بعض اهو. ده البنطلون. المميز بقى يا جماعه في الحاجات ديت اللي هي ايه، فرو من جوه كده بتدفي. والبنطلون نفس الكلام برضو البنطلون نفس الكلام اهو. شوفوا نفس الكلام. امبارح بقى هضحكوا على ام يوسف يا جماعه. امبارح بقى ايه اللي كان بيحصل؟ ايه امبارح ام يوسف بتقول لي لا ده في جيبين هم بس مقفول. المهم اللي انا افتح الجيبين كده كده. تمام. افتح الجيب التاني كده وادخل ايدي. قال هو فين الجيب؟ الجيب مقفول. هو فين الجيب؟ نكتشف ان هو من الجيب. اتاريني بقى يا جماعه الجيب كان هنا كده. شفتوا بقى المفاجاه هنا كده. يعني انا بدخل ايدي من هنا عشان على السن دي الجيب ما طلعش دي الجيب. فبحسس كده. لا ام يوسف اهو الجيب اهو. الجيب اهو اهو. اكتشفنا بعد معاناه طويله. بسم الله ما شاء الله بجد، يعني حاجات ولا في الخيال. وطبعا رايكم يهمنا. والله يا ام يوسف كنا نفسنا نصور لهم امبارح. أيوة والله العظيم يا جماعه كنا نفسنا اللي احنا نصور لكم امبارح، بس للاسف المحلات بقى انتوا فاهمين الخصوصيات وكده. قالوا ما ينفعش هنا تصوير. ماشي. طبعا البنطلون بقى وريني اهو. ده لونه اسود وله جيبين من الجنب نفس تفصيله القميص اهو. شوفوا جميل قوي وقمشته جميله جدا. من بره ملبسه ناعم. بسم الله ما شاء الله. قطن. اللهم صل على النبي ما شاء الله. صلى الله عليه وسلم. رايكم يا جماعه بقى يهمني في الحاجات دي بالله عليكم. الطقم ده خرافي على ابو يوسف، شكله تحفه. هنا بقى يا جماعه جيبين فوق اهمت. في جيب ورا. تمام. وفي بسم الله ما شاء الله. يعني 6 جيوب. بسم 5 6. 2 قدام و2 ورا و2 في واحد بس ورا. واحد ورا هنا. واحد بس. 5 جيوب. 5 جيوب ما شاء الله. يعني الواحد يعين فيهم ممتلكاته. وهنا يا جماعه جيبين اهم برضه. الجيوب اللي هنا ديت. يعني في جيبين من على الركبه كده ام يوسف. تمام. وجيبين هنا كده وجيبين وجيب ورا. شكلهم تحفه. بسم الله ما شاء الله. حط لهم كده الطقم على بعض يا ام يوسف كده. يعني استعرضي كده على بعضه كده. رايكم ايه يا جماعه بالله عليكم؟ حط يا ام يوسف. ايوه عشان بس الناس تشوف كل حاجه بوضوح. بصوا يا جماعه عشان بس ايوه اهو انتوا شايفينه اهو. حطوه قدام الكاميرا خالص عشان الناس تشوف. واهو هو بصوا هو اكيد يعني باين اللي هو ايه لايق مع بعض. بسم الله ما شاء الله. انا هوريهم اللون كمان مع قصاد بعض كده. شوفوا يا جماعه. ايوه الله ينور. ده ماشي مع ده تحفه طبعا. انتوا تتخيلوه يعني. بسم الله ما شاء الله. جميل قوي قوي. الطقم ده يا جماعه عجبني وبصراحه كل حاجه جبناها امبارح كانت زي العسل. وطبعا اللون ده مش عند ابو يوسف. احنا دايما احنا دايما بنجيب الحاجات اللي مش عندنا، يعني الالوان اللي مش موجود مش موجود عندي منها. طيب يبقى كده يا جماعه ايه، ده الترنج بتاعي وده الجاكيت اللي انا جبته امبارح. بس كده تمام اهو الترنج والجاكيت. نخش بقى على ايه يا ابو يوسف؟ نخش بقى على حاجات ام يوسف. لا انت لسه ليك حاجات على لسه ليه؟ طبعا ده يا جماعه ده هيكون ده جبنا لابو يوسف عشان يلبسه برضه. عنده واحد ابيض. صدقني الناس اللي هيكون دوت جبناه له ولابس واحد ابيض منه اهو. تمام. فجبنا له الايه الاسود ده قصاده برضه. وريني كده اهو تلبسه تحت الجواكت دي يعني. الله جميل الله. جدا. وهو من جوه قطن. على فكره انا ما قستش ده يجي مقاسي. امال ايه هو الله. طبيعي اللي هيكون بياخد وضع الجسم. بس جميل قوي. يعني دي اسود. كله اسود. واللي عليك ابيض يبقى كده 2 قصاد بعض. حلو قوي وجميل. وبرقبه يا جماعه. شوفوا كده يا يوسف. بصوا برقبه. يعني بيدفي للظرافه اهو. طبعا يعني دي دفه يا جماعه. وكمان جبنا الشراب ده لان سعره كويس والقناه يعني حلو.
وكمان هو انا بحب الشرابات اللي هي الفرو دي يا ام يوسف. اهو هو لابس منه واحد اسود وهو ده البني، فطبعا هو شكله جميل قوي وبيدفي، صح؟ جميل والله العظيم. فعلا والله العظيم الحاجات دي في يا جماعه شرابات رقيقه ما بحبهاش. الشراب ده بقى اللي هو المبطن من جوه دي جميل قوي دوت. يعني ايه اللي هو زي الانكل ولا انكل؟ لا انكل. ده انكل. لا بس ده مش انكل. مش انكل بقى، ده طويل شويه عنه، فوق كعب رجلي بشويه. تمام. حلو جميل والله. كل حاجه زي العسل. ندخل بقى على حاجه ثانيه بقى. يلا حاجه ام يوسف بقى يا جماعه، الحاجه الجميله المنتظره بقى. متشوقين. ايوه. مش موري لكم حاجه. ايوه. لا ده احنا لازم نشوف، مالناش دعوه. يلا بقى صلي على النبي كده قبل ما تشوف الحاجه بتاعتي. صلى الله عليه وسلم. يلا بينا. شوف بقى حاجات ام يوسف الجميله القمر بقى يا جدعان. مش عايزه اطلع الحاجه. هتطلعها ولا اجيبها انا اطلعها انا؟ خلاص اطلع عنها اوبا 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 اوبا. وريني بقى وريني. ايه رايكم بجد؟ الله اكبر. شوفوا الله اكبر على الشياكه والاناقه دي. طبعا شكله تحفه. دي بقى انت عارفه دي؟ دي تحفه فنيه. دي جميل جدا، وعلى فكره مظبوط عليا، مش اللي هو ضيق ولا واسع ولا قصير ولا طول، جاي ظبط عليا سبحان الله. وشوفوا جميل والله بسم الله ما شاء الله. انا اللي مختار. شوفوا يا جماعه قطن برده من جوه نفس الكلام، وبصوا جميل يا جماعه. انا اللي مختار لام يوسف، حطيت ايدي عليه كده قلت لها خدي ده. والله بجد هو ده اختيار ابو يوسف، بس هو عجبني جدا. وان شاء الله لما نلبسه، اما البسه هو ابو يوسف يلبس الطقم بتاعه نبقى نصور بيه. طبعا نصور بالحاجات دي، بس احنا بنوريكم ايه وطبعا الحاجات الجميله دي. ليه جيب برده اهو من هنا، يعني هو ليه جيوب ولا قصاد الركبه كده. ليه جيوب؟ وريني كده اهي الجنب. بسم الله ما شاء الله. حلوه يا ام يوسف، عشان لما اديكي 5 جنيه تحطيها ماشي. 5 جنيه امال انت عايزه ايه؟ هو جاب صغير على قد ال 5 جنيه. 5 جنيه دي ياخد مليون جنيه يا ابو يوسف. لا والله يا ام يوسف كل حاجه تحت امرك والله. شوف يا جماعه والله العظيم. وبكلبوش الله علينا. ما هو انا بقى بعشق الهدوم اللي بكلبوش، بموت فيها. طب انتوا مش ملاحظين حاجه يا جماعه؟ ايه؟ مش ملاحظين حاجه؟ الهدوم اللي احنا جايبينها كلها بكلبش، اذا كان الجاكيت ولا الترنج ولا الدريس البتاع. وعلى فكره مش امال ده اسمه هو ده ميني دريس بس عليا دريس. الله ده على ام يوسف عبايه مش دريس كمان. شكله تحفه وشكله عاجبني، بس انا طبعا لسه هجيب له ايه طرحه. تقولوا لي بقى اجيب الطرحه عليه بيضه ولا لها نبيتي؟ يا جماعه انا اخترت لها طرحه نبيتي وتحتها بندانه بيضه عشان هي تلبس الكوتش ابيض. وانا كان من اختياري طرحه بيضه والبندانه النبيتي. لا طب يا جماعه انتوا بقى ايه ترشحوا ايه؟ اختيار ولا اختيار ام يوسف؟ شوف انت يعني هي اختار هو الميني دريس دوت لونه ايه؟ نبيتي. وعليك بقى لا عليك حرف من هنا من هنا ابيض. تمام. فانا اخترت لها يا جماعه طرحه نبيتي وتحتها بندانه بيضه عشان الكوتش اللي هتلبسه يبقى ابيض. تمام. عشان البندانه تبقى ماشيه مع الكوتش والطرحه تبقى ماشيه مع ايه؟ مع الميني دريس. وهي اخترت ايه انتي؟ طرحه بيضه وبندانه وبندانه نبيتي. فلا شوفوا بقى يا جماعه، ولا تختاروا طرحه سوداء. والله بقى الناس تختار. انا قلت رايي وانت قلت رايك. وطبعا الطرحه نفسها ديت تليق عليه صح بقى. دي ابيض في نبيتي. ما اعرفش بقى. بص يا ام يوسف انا قلت رايي وانت قلت رايك والناس تقول رايها. خلاص انا مستنيين رايكم في التعليقات. يلا بينا نشوف بقى المفاجاه الكبرى اللي انا اصلا خارجه عشان اجيبها. ايوه طبعا هي بقى المفاجاه الكبرى. بسم الله. ايه بقى الجمال بقى والشياكه؟ مش عايزه اوريه. ايه بس قولي ورينا اوبا الكوتش الجامد. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا ام يوسف. شوف يا جماعه الكوتش الجامد ده. الله ينور. شكله تحفه يا جماعه. جايبه الكعب بتاعه 10 سم. تحفه. شوفوا 10 سم عشان يطولها شويه. يا ابو يوسف هو باين يا يوسف من غير كعب يا ابو يوسف. بتحرجني ليه؟ انت قمر في كل حالاتك يا ام يوسف. يا جماعه شوفوا اهو الكعب بتاعه من جوه. بسم الله ما شاء الله. ده الكعب من هنا لحد هنا. عشان لما ابقى طويله جنب يوسف يقولوا يبقى هو الكوتش هو السبب. تبقى طويله جنبي يا جماعه. عايز تبقى طويله جنبي. ايه رايكم بقى؟ جايب اعلى كعب في العالم. طبعا انا جايبه ابيض عشان يفتح الطقم يبقى عليه تحفه. بسم الله ما شاء الله. لا بص بقى يا ام يوسف احنا لازم نلبس اللطقم ديت ونصور بقى فيديو. ما هنصور عشان نوري الناس بقى الشياكه. والكوتش ده طبعا فيه بامبا من الجنب، هو كان فيه هناك اللي يبقى عليه حرف الزد ده، بس قلت لا مش عاجبني ده بناتي اكتر. وعلى فكره برضه انا اللي مختار لها الكوتش ده. تحفه بجد. بس هو تقيل كده ليه؟ ما هو حلو بس طبعا جميل. ده يا ابو يوسف دوت تلبسه كده. البسه انا ليه؟ لا مش هيجي على قد. انا بلبسه بحس ان انا مش لابسه حاجه، خفيف جدا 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 بس هو في ايدي تقيل وطري كده تحس ان هو طبي بس جميل. بسم الله ما شاء الله. تعيشي وتدوبي يا روح قلبي والله. كل حاجه تحت امرك واللي انت نفسك فيه انا عايش بس عشان اسعدك واعمل لك اللي انت نفسك في كله. تسلم لي يا روح قلبي. طبعا بقى دي كانت
الهدوم اللي احنا جبناها، والكوتش اللي أبو يوسف جابهولي برضو ارجع تاني واقول لكم احنا زعلانين اللي احنا ما صورناش امبارح. والله بجد بقى الحاجه اللي احنا زعلانين منها. بس ان شاء الله نوعدكم اللي احنا الايام الجايه باذن الله يبقى في فلوجات ان شاء الله. هنخرج بقى في اماكن وهنصور لكم تمام. وفي الصيف اكتر بقى عشان بقى يبقى حر بقى. وهنخرج بقى نروح المصايف بقى وهنصور لكم فلوجات على مستوى عالي ان شاء الله. طبعا في كمان فيديو هنعمله لكم تمام، اللي هو احنا جبنا طبعا هدوم ليوسف، بس احنا هنوريكم فيديو تاني ان شاء الله يعني. عشان بس الفيديو ده ما يطولش طبعا تمام. واحنا جبنا هدوم وجبنا حاجات تانية برضو ليوسف، مش على قد الهدوم بس. فاحنا هنصور لكم كل حاجه وهنشارككم كل حاجه، احلى اخوات واحلى ناس في الدنيا. بس احنا مش عايزين نقول كله في فيديو واحد عشان الفيديو ما يبقاش طول ايوه. فاحنا بنحبكم وبنحب نشارك معاكم كل حاجه، وطبعا عايزين رايكم في الحاجات ديت في الكومنتات، وعايزين برضو رايكم في الطرحه بتاعت ام يوسف. تلبس على الميني دريس ده طرحه لونها ايه؟ زي ما انا قلت ولا زي ما هي قالت، ولا انتوا لكم راي تاني؟ اكيد طبعا كل حاجه انت هتقولوها انا عامله، بس هاخد بالاغلبيه. ايوه بالظبط كده. بس انا حاسه كده ان راي ابو يوسف ولا يا باشا. والله انا بص يا ابو يوسف، انا احساسي بيقول لي ايه اللي طرحه بيتي وتحتها بندانه بيضاء، عشان الكوتش ابيض تمام والميني دريس نبيتي، فالطرحه هتمشي مع الميني دريس والبندانه تمشي مع الكوتش. خلاص ده رايي، فما اعرفش بقى اخواتنا رايهم ايه. تمام. فدي نهايه الفيديو بقى يا جماعه، مش عايزين نطول عليكم اكتر من كده. ويا رب يكون الفيديو دوت عجبكم، ويا رب تكون الحاجات اللي احنا جبناها من الحاجات البسيطه ديت عجبتكم. احنا بنحب نشارك معاكم كل حاجه، واي حاجه ان شاء الله هنجيبها، واي حاجه هنعملها نصورها معاكم ان شاء الله، لان انت احلى ناس في الدنيا، واحنا بنحبكم ومعتبرينكم اخواتنا والله. اكيد. فما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعلوا زر الجرس وتعملوا اعجاب الفيديو عشان يوصل لكم كل جديد. يلا بقى نقول لهم ايه؟ لا قبل ما نقفل ايوه، ما تنسوش تصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. صلوا على النبي يا جماعه كتير، صلوا على النبي كتير. صلى الله عليه وسلم. يلا نقول لهم بقى ايه؟ سلام.